خلونا نشوف الفيديو سوا. A B C D E F G H. شفتوا الفيديو؟ 4 مليون لايك والمشاهدات 133 مليون. انا مو عراقي وانت اخوتي العراقيين، وادري بيكم ما راح تقصرون وياي، بس انا اخوكم عراقي، واليوم اريد اشوف فزعة اخواننا العراقيين. انا اخوكم عندي موهبة البيت بوكس، وراح اليوم اسمعكم اياها، بس المشكلة ما جاي تكون وياي، يعني ما اقدر اوصل هذا الفيديو 100,000 لايك. لا والله خسي، اقدر اوصل 100,000 لايك وبزود اخوتنا العراقيين. خلونا نسمعكم موهبة العراقي. Bum bum biddy bum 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 bum. ويلا هسه شو اريد منكم؟ لايك ومتابعة وحركة الاكسبلور وتعليق حلو مثلك يا حلو. خل نشوف فزعة اخواننا العراقيين.